السلام عليكم. تريد استخدام كلود لآخر نسخة 4.6 مجانا ولا تملك المال للاشتراك في وضعية البرو أو الماكس؟ الحل بسيط. في فيديو اليوم سوف أشرح لكم أسهل طريقة وهي قانونية وشغالة 100% للحصول على كلود بأحدث موديلاته الخاصة مجانا. تابعوا. نفتح موقع arena.artificial intelligence كما هو ملاحظ هنا. الموقع لا يحتاج فتح حساب، لكن من الأفضل أن نقوم بتسجيل حساب لكي نحفظ الهيستوريك الخاص بنا في الموقع. فمن الأفضل الذهاب إلى اللوجين وتسجيل الدخول سواء بالإيميل أو الجيميل. على سبيل المثال سوف أقوم بالتسجيل بجوجل، فتفتح لنا هذه النافذة بالتسجيل. نذهب أين يتواجد باتل مود، ثم نختار دايركت أو سايد باي سايد. سايد باي سايد وهو استخدام اثنين موديل. كما نلاحظ هنا هنالك موديل كلود وهو آخر موديل من منصة كلاود، ويمكننا أيضا مقارنته أي استخدام في البحث موديل آخر على سبيل المثال آخر نسخة من جي بي تي أو جيميناي على سبيل المثال 3.1. فعندما نقوم الآن بطرح سؤال للموقع سوف تأتي النتيجة بكلود والنتيجة بجيميناي، أو استخدام فقط وسيلة واحدة أي موديل واحد بالذهاب مباشرة إلى الدايركت. فدايركت هنا نقوم بتحديد الأداة التي نريد. على سبيل المثال أريد استخدام كلود وأقوم بتحديد للبرمجة، لأنه في البرمجة لاحظوا الكلود هو أفضل، أو إنشاء للصور جيميناي هو الأفضل، أو للديب سيرش. ديب سيرش نعلم أن جروك وبيربلكسيتي هما الأفضل. فأنا أختار الكود وأختار كلود وأطلب منه على سبيل المثال build me a Flappy Bird simple game. وموافقة. باستخدام موديل كلود سوف يقوم بإنشاء لعبة فلابي بيرد، أي توليد الأكواد الخاصة بها. ونلاحظ أنه حاليا يستخدم كلود أوبيس 4.6 Thinking وهو الخاص بالتدقيق. فلاحظ الإجابة: I will create a fun Flappy Bird game for you with smooth animation, scrolling and a post look. Let me build it now. واتركني أقوم الآن ببنائها. فحاليا يقوم ببناء ملف index.html سوف يحتوي على اللعبة، وننتظر لحظات. فيمكننا بعد لحظات مراجعة اللعبة، وأيضا يمكننا تحميل الكود ورؤيته تحديدا بالضغط على الضغط. فنلاحظ باستخدام موديل كلود الأفضل في البرمجة. لاحظوا حتى الأنيميشن تبدو رائعة. فلو قمت بالضغط على ستارت فنلاحظ ستارت الخلفية تتحرك والفلابي يعمل. وعندما تخسر جيم أوفر كم النتيجة التي حققت وأفضل نتيجة لو قمت بتجربة أخرى. وعند الضغط على بلاي again لاحظوا على هذا النحو. ويمكننا أيضا رؤية الكود مباشرة بالضغط على index.html، وهذا هو الملف. فهذا فيما يخص مثال بسيط. ويمكننا تحميل الملف البروجكت كله هو ملف HTML الخاص بالله. فبالتالي منصة أرينا لو ذهبنا إلى اللينك بورد فنلاحظ أن مستخدمي الموقع تحديدا هذه هي الموديل التي يعتمدون عليها في استخدام أرينا. دائما كلاود في الصدارة. كلاود في التكست، في الأسئلة، في البرمجة. فيما يخص الفيجن من الصور يستخدمون جيميناي، والدوكيمنت يستخدمون أيضا كلاود. فيما يخص تحويل النصوص إلى الصور يستخدمون جيميناي ثم جي بي تي. فيما يخص التعديل على الصور يستخدمون جي بي تي ثم جيميناي. هذا هو ترتيب استخداماتهم حاليا للموقع خلال اليوم كما نلاحظ. فيما يخص البحث البعض يعتمد على كلود، البعض يعتمد على كروك جيميناي. لاحظ أن دائما كلود متصدر. فيما يخص إنشاء الفيديوهات يتم الاعتماد على فيو 3، حتى كروك يتواجد. وأيضا فيما يخص تحويل الصور إلى الفيديوهات والتعديل على الفيديوهات. هذا ما كان في فيديو اليوم. نلتقي في فيديو قادم إن شاء الله. سلام.